يبدأ الفيلم مع جوكر يخبرنا أن الرسوم المتحركة على الشاشة ليست مفضلة لدي، لكني رأيتها في كل مكان منذ طفولتي. الناس في محيطي القريب يشبهونهم، ويبدو الأمر كما لو أنهم يحاولون مهاجمتي. لاحقا تمت رؤيته في العمل، حيث يطلب منه مديره العمل بسرعة. إنه يمنعه من أحلام اليقظة، وإلا فلن تحصل على المكافأة. لن تتمكن من سداد الديون حتى اليوم. لاحقا اقترب منه صديقه وأخبره أن المكان الذي يعيش فيه ليس مكانا جيدا، لكن يجب أن تعيش في مكان جيد. وهو يدعي أن من يقول لو كان بإمكاني العيش في مكان جيد لا أستطيع شراء شقة هناك. يدعي أنه يعرف شخصا بحاجة إلى المال، وأنه يبيع شقته بسعر زهيد. تبلغ قيمة هذه الشقة 12 مليون دولار، لكنه يبيعها مقابل 6 ملايين دولار. لدي مليوني دولار ويجب أن تعطيني نصيبا منها حتى نتمكن من بيعها لكسب ربح جيد. يدعي أنني لن أتمكن من القيام بذلك لأن والدتي ستغضب. يدعي أنها كانت في غيبوبة لسنوات عديدة. إذا استيقظت ستغضب، وهو خارق عند سماع ذلك. يحب ممرضة في هذه اللحظة لأنها تعمل في نفس المستشفى حيث يتم علاج والدته. فيما بعد نرى المشهد في المستشفى، حيث يقوم عدد كبير من الناس بمضايقة الممرضة. لم يستطع فعل أي شيء لأنه كان خاملا، ولم يستطع حتى إنقاذها. كان عليه أيضا دفع الفواتير الطبية لوالدته، وكان ينزعج من كل هذه الأشياء. بعد كل هذه المخاوف، اختار بيع قطعة الأرض، وأخبر صديقه أنه يريد بيعها. هذا مسجل باسم والدتي. أنا مهتم بشراء قطعة الأرض التي ذكرتها معي. لاحقا حضر صديقه إلى المستشفى ووقع الاثنان على الوثائق هناك. يقول إن هناك بعض الوثائق باللغة الإنجليزية ويريدني أن أقرأها. يزعمون أنها مكتوبة بالإنجليزية، لكن كيف يمكنك قراءتها؟ حاول قراءة إحدى الوثائق، لكن سرعان ما سلبت منه. لاحقا رأى رجلا لم يره من قبل، ويظهر له صديقه الوثيقة، وبعد ذلك يذهبون. في المشهد التالي يتصل بهاتف صديقه الذي لم يعد متاحا. يشعر بالقلق من أن يحدث له شيء سيء. يتلقى مكالمة في اليوم التالي في المستشفى من رجل يتوسل إليه أن يفعل أي شيء من أجل ذلك. أرجوك سامحني واتركني. في اليوم التالي أصبح قلقا للغاية وذهب إلى مكتب التعاملات العقارية الخاص بصديقه. أبلغه المدير أن صديقه طرد من عمله لفترة طويلة لأنه أخذ أموال موكلنا وهرب. في وقت لاحق يتلقى مكالمة من رقم غير معروف، الذي تبين أنه نفس الرجل الذي أعطى الوثائق لصديقه. يحضره إلى مكان سري ويخبره أنك مدين بشدة. إذا كنت تعمل لمدة 30 عاما وتقوم ب4 وظائف على الرغم من عدم قدرتك على دفع فواتيرك، علاوة على ذلك سيكون من المستحيل رد الحقيقة أنك غير قادر على دفع فواتير والدتك. في الواقع كان قرض صديقه هو الذي أقنعه بالتوقيع على تلك الاستمارات. جاء في تلك الوثيقة أنه إذا كان غير قادر على السداد سأدفع ما تبقى من القرض. هذا الرجل يدعي أن صديقك الآن غير قادر على الدفع، وأنك مسؤول عن الدفع. يجب أن تعمل لمدة 30 عاما لإكمال هذا. قال له: أنت محظوظ جدا، وأنا أغار منك. لقد وصلت إلى الوقت المناسب، حيث أن سفينة القدر على وشك الإبحار. القدر يعني الحظ. يمكنك اختبار حظك من خلال اختبار مصيرك. يمكنك على سبيل المثال السير في الداخل ولعب لعبة. إذا فزت باللعبة فسيتم إعفاء دينك بالكامل. لاحقا أمهله دقيقة واحدة وأخبره أن يفكر في الأمر. إما ستلعب وتربح، أو ستعيد قرضك.
بدلاً من ذلك، قد تعمل لمدة 30 عاماً لسداد القرض. وافق على الصعود إلى السفينة والمشاركة في اللعبة. يستفسر عما يجب علينا فعله من أجل المشاركة في اللعبة. يقول أنك ستكتشف الأمر بمجرد دخولك السفينة. إذا خسرت اللعبة، فسيكون الأمر متروكاً لنا لتقرير الطريقة التي سنتعامل بها معك. أخبر الممرضة أنني ذاهب في مهمة، وهي تحاول كثيراً إيقافه. لكنه شعر بأنه مضطر للقيام بذلك لأنه لن يتمكن من الزواج منها إذا لم يفعل. كيف كان سيدفع الفواتير الطبية لوالدته؟ كان الكثير من الناس يستعدون للصعود إلى السفينة والمشاركة في اللعبة. كانوا يحقنونهم قبل وصولهم هناك لجعلهم يغمى عليهم. عندما يصلون، سوف يستيقظون. لاحقاً، شعر أن هناك شيئاً ما خطأ لأنه يسير في الاتجاه الخاطئ. يحاول الفرار، لكنهم يحقنونه من بعيد. وصل أخيراً، وهو نفس الرجل الذي أبلغه بالدين. اسم اللعبة هو حجر، ورق، ومقص. كان يخبر الجميع. لكل شخص 12 بطاقة، 4 منها من الورق، 4 منها من الصخر، و4 منها من المقص. بالإضافة إلى ذلك، لديك 3 بدايات تربط حول ذراعيك. سيحضر لاعبان بالإضافة إلى حكم يشرف على المباراة. للعب هذه اللعبة، يجب أن تتعلم القواعد أولاً. الشخص الذي يحمل المقص سيكون له اليد العليا على الشخص بالورقة، لأنه يمكن قص الأوراق باستخدام المقص. إذا كان أحدهم يمسك بالمقص والآخر لديه الصخرة، فإن الشرط الثاني هو نفسه. الشخص الذي يحمل الصخرة سيكون له اليد العليا ويفوز، لأن الصخرة يمكن أن تكسر المقص. يجب الآن فهم الشرط الثالث والأخير. إذا كان لدى شخص ورق والآخر لديه صخرة، يفوز صاحب الورق لأن الورق يمكنه لف الصخور. سيتم تقديم الفائز بنجمة وسيتم وضع بطاقته في صندوق قريب. يخبرهم هذا الرجل أيضا أنه من أجل الفوز في النهاية، يجب أن يكون لديهم 3 نجوم. إلى جانب ذلك، يجب إيداع جميع بطاقاتك، بما في ذلك أوراق اللعب وجميع البطاقات. بعد ذلك، ستكون قادرا على البقاء على قيد الحياة، وإلا سيحدث شيء رهيب لن تكون قادرا على تخيله. كان يخيفهم. مدة اللعبة 4 ساعات، وتبدأ اللعبة بعد ذلك. الجميع هنا يأتون من مختلف أنحاء العالم. لفهم لغة بعضهم البعض، وضعوا جهازا في آذانهم. في غضون ذلك، قيسي الجوكر هي الشخصية الرئيسية. يقترب منه رجل ويسأل عما إذا كان من الصين. يدعي أنك تعرف سبب وجود العديد من الكاميرات هناك، لأن الكثير من الناس يراقبوننا وراهنوا علينا. أنت تعلم أنهم سيعاملوننا بقسوة إذا خسرنا. يقول أن الطريقة الوحيدة للبقاء على قيد الحياة هي الفوز. قيسي يقول من لا يريد الذهاب، يمكنك أخذ جميع بطاقاتي وسأغادر. يمكن للمرء أن يغادر إذا كان لديه 3 نجوم ولكن ليس لديه بطاقة. في غضون ذلك، يدعي الرجل أن الجميع هنا جشعون. يدعي أنه إذا كان لدى شخصين نفس الأوراق، فسيتم تقييد اللعبة. سوف نفوز حيث سيتم إيداع كلتا بطاقتنا. لماذا لا نلعب معا؟ يجب أن نلعب اللعبة ونحتفظ بالبطاقات بنفس الترتيب. سيتم تقييد جميع بطاقاتنا بنفس الطريقة. سيتم إيداع جميع البطاقات بنفس الطريقة وسنعمل بسرعة. قد نخرج من هنا في غضون 3 دقائق إذا كنت تتفق معي. يوافقه الآن قيسي، ويذهب الاثنان للعب اللعبة معا. في البداية، مهما كانت البطاقة التي يحتفظ بها قيسي، يحتفظ بها هذا الرجل أيضا. عندما يتم لعب الورقة الأخيرة، يحتفظ قيسي بأحدها ويحتفظ الرجل بالآخر. يفوز هذا الرجل، ويتلقى أيضا نجمة واحدة من كي، لأن النجمة الخاسرة تمنح للفائز.
أخبر قيسي أنه أخطأ واحتفظ بالبطاقات بالترتيب الخاطئ. ومع ذلك، عندما نلعب الآن، سيكون لديك المقص وسأحصل على الورقة. وبالمثل، سوف تفوز وتستعيد نجمك. قيسي الآن محاصر مرة أخرى ووافق عليه، وكلاهما يبدأ اللعب. يحتفظ بالمقص حسب أوامره. احتفظ بالصخرة بدلا من الورقة التي كان مطلوبا منه الاحتفاظ بها. يفوز مرة أخرى، يأخذ النجمة الثانية لكيسي. لقد تم خداع قيسي مرة أخرى من قبله. يدعي قيسي أنه غشاش، لكن لا أحد يصدقه. يدعي أنك غير مدرك للرجل الذي أصدر تعليماته لقواعد اللعبة. يقول أنه يمكنك اللعب بالطريقة التي تريدها. لم يذكر عدم الغش. يمكننا أن نفعل أي شيء في عالم الحيوان هذا لنفيد أنفسنا. يشعر قيسي بالقلق، ويلتقي بنفس الصديق المخادع. يبدأ قيسي بضربه ويسأل: ماذا تفعل هنا؟ يقول أنني جئت لأجرب حظي. يقول أنني أريد استعادة شقتك. أخبره أيضا أننا إذا لم ننتصر، فسوف يعذبوننا. يظهر له الناس خلف الجدار الزجاجي، وسوف يتم إرسالهم هناك إذا خسرنا. لن يرسلونا حتى 10 دقائق إذا لم نعطهم أي شيء ذي قيمة. لاحقا، سنرسلك إلى الطابق السفلي، حيث سنخضع لاختبارات مختلفة. تتساءل قيسي كيف تعرف كل هذا منذ أن تم اختبار الفئران في المختبر. يدعي أن لدي صديق وضع هناك وأنه أبلغني. يستفسر قيس عن سبب اقتراضه من الشركة. يقول إنني أخذت شقة مستأجرة بفائدة وديون متزايدة. يقول قيسي إن مدة اللعبة 4 ساعات ولم يتبقى سوى 2 ساعات، لذلك نحتاج إلى التصرف بسرعة. كلانا لديه نجمة واحدة، لذلك علينا أن نجعلها حية. كلانا بحاجة للعثور على شخص لديه نجمتين ولكن ليس لديه بطاقة. سنمنحه بطاقات ونأخذ النجوم. نعم، يقول صديقه. يوجد مثل هذا الرجل، وأنا على دراية به. يذهبون إليه ويتحدثون معه، لكنه يرفض في البداية. في النهاية يكتشفون ما يقوله ويطلبون منه أخذ بطاقاتهم. من الأفضل اللعب على الجلوس لعدم القيام بأي شيء يوافق عليها. على الأقل، لن يتم إرسالك إلى الطابق السفلي. لقد كان محتالا أخذ أوراقهم وبدأ باللعب مع شخص آخر. لقد فقد أيضا بطاقتهم، وكان على نجمه أن يعطي لآخر. قاموا بضربه بقسوة وسألوه لماذا فعلت هذا. لا أريد النزول إلى الطابق السفلي. ذلك الرجل يعتذر ويتوسل. لأن لدي ابنة. قيسي يشفق عليه. صديق قيسي يشرح سبب تركه له منذ أن أخذ بطاقتنا. لأن لديك مقص وورقتان لدي شكوك فيك. لم تكن بطاقاتك متوازنة، لكن الجميع هنا يحافظ على توازن بطاقتهم. يعتقد قيسي في ذهنه أن كل شخص هنا يحتفظ بأوراقه متوازنة. يشير إلى وقت استخدام كلتا البطاقتين بعد اكتمال الدور الأول. ما هي البطاقات التي سيستخدمونها بعد ذلك؟ يخطط قيسي في ذهنه. في وقت لاحق، قال قيسي أنني سأحصل على قرض. لذلك سنكون قادرين على شراء النجوم إذا احتجنا إليها. سوف تقابل مثل هذا الرجل الذي استخدم 7 بطاقات موسعة للعب أوراقه ال5. الآن، يتتبع أصدقاؤه ذلك الرجل ويدعونه للعب معهم. يقبل، وكلاهما يلعبان لعبة. يفوزان بها في المرة الأولى لأن قيسي يستخدم عقله. يدعي أنه بغض النظر عما تفعله، فسوف ينتهي بك الأمر في الجحيم. يسأل قيسي: كيف علمت بهذا؟ وهل ستستمر في اللعب معنا؟ نعم، كما يقول، ولكن فقط إذا وافقت على لعب 3 جولات معه. قيسي يخسر في الجولة الأولى عندما يلعب مرة أخرى. منعه أصدقاؤه من المشاركة في الجولات المتبقية. يدعي قيسي أن بطاقاتي تبدو متوازنة بينما هي ليست كذلك. يستخدم قيسي الآن عقله ويفوز بالجولتين التاليتين.
الآن يظهر الرجل الذي يشرح القواعد. يدعي أنك لم تفهم حقا القواعد. ذكرت أن الشخص الوحيد الذي لديه 3 مشاركات وتم لعب 12 بطاقة يمكن أن يذهب. في وقت لاحق أمسك برجل وادعى أنه وضع أوراقه ال3 في المرحاض. ما رأيك؟ نحن لا نراك. يسحب بندقيته ويطلق النار عليه. يدعي أن أي شخص يحاول خداعنا سيعاقب على الأرجح. 3 منهم قلقون الآن من أنهم قد يقتلوننا. يبدأون في التفكير في البطاقات التي يجب أن يكون لديهم في نهاية اللعبة. قد يساعدنا ذلك على الفوز. وفقا لكيسي، فإن بطاقة الصخور لديها فرصة لمساعدتنا على الفوز. لأنني أعتقد أن الكثير من الناس يستخدمون البطاقة مع الأوراق والمقص. سيتم استهلاك البطاقات الورقية بنفس الطريقة، لذلك سنستخدم البطاقة الصخرية. لذلك لن يتمكن أحد من هزيمتنا ببطاقة ورقية سنربح. إنهم يوزعون الأموال التي اقترضوها على عدد كبير من الناس. نتيجة لذلك، قد يتمكنون من جمع البطاقات الصخرية لنا. لديهم الآن 30 بطاقة صخرية ومقصان و4 بطاقات ورقية. يحذر صديقه من توخي الحذر لأن البطاقات الورقية أصبحت قصيرة. عندما تعتقد أن البطاقات الورقية على وشك النفاذ، فسيأتي دورنا. وسنجعل دخولنا بالبطاقات الصخرية. من ناحية أخرى، يستفسر صديق قيسي مع النظارات. أنت لا تخبرني أبدا عن عيد ميلادك الثامن عندما أسأل. هل هذا ما حدث لك في عيد ميلادك؟ يدعي قيسي أنه في عيد ميلادي الثامن قتل والداي. تم بث الرسوم الكاريكاتورية على شاشات التلفزيون. عندما أشعر بالقلق، أنظر حولي وأراهم. في هذه الأثناء، يصل صديقهم السمين ويبلغهم أن تكون قد ذكرت أنه سيتم الانتهاء من البطاقات الورقية. بطاقات المقص، من ناحية أخرى، تقترب من نهايتها. استراتيجيتهم متناقضة. يدعي قيسي أنه يجب إخراج البطاقات الورقية. يدعي أن شخصا ما قد يكون على علم بمخزون بطاقات الصخور لدينا. بالنسبة لنا، هم يجمعون البطاقات الورقية. إنهم قلقون من انتهاء بطاقات الصخرة والمقص. هذا يعني أن كل شخص لديه الآن بطاقات ورقية، والورق له اليد العليا دائما على الصخور. هذا يعني أننا إذا استخدمنا البطاقات الصخرية، فسوف نخسر مقابل البطاقات الورقية. لاحقا، انضم إليهم نفس الرجل الذي اشترى بطاقات ورقية. يتعاملون معه ويعرضون عليه اللعب معه. ستعطينا 3 نجوم. يقول لماذا أعطيك هذه النجوم؟ يعتقد أنها ستكون مكلفة وأنه لا يتفق معهم. في وقت لاحق، قرروا أن كل جولة ستحصل على نجمة واحدة فقط. إنهم الآن يلعبون لعبة معا. هذا الرجل يدرك أن لديهم عددا كبيرا من أوراق الرو. يستخدم بذكاء البطاقات الورقية. يدعي قيسي أنني لست غاضبا تماما. ما رأيك؟ هل سأستخدم بطاقات الرو بدلا من بطاقات المقص؟ عندما يستخدم ذلك الرجل بطاقة ورقية، يفوز قيسي باستخدام بطاقة مقص. يقترب منه قيسي ويسأل: لماذا لا تنضم إلى فريقنا؟ يدعي أنه إذا أعطيتني $1000 فسأعطيك جميع بطاقاتي. قيسي يقول لا، بل إذا أعطيتني $1000 فسأخذ كل بطاقاتك. يقول لماذا سأفعل هذا؟ يمكنني بيع هذه البطاقات للآخرين إذا أردت. إذا كان الأمر كذلك، يقول قيسي سأخبر الجميع بالبطاقات التي لدي. هذا ما أخبرنا به أصدقاؤك الآخرون عن بطاقاتك. من السهل بالنسبة لي أن أهزم الآخرين بنفس الطريقة. تم ابتزاز ذلك الرجل، وأخذ قيسي أوراقه وأمواله. يتلقى قيسي جميع بطاقاته الورقية منه. لدى كيسي الآن البطاقات الصخرية التي جمعوها مسبقا وكذلك البطاقات الورقية. الرجل الذي خدع قيسي يظهر ويقول:
مثير للاهتمام. لقد اعتدت على جمع بطاقات الصخور، والآن تقوم بجمع البطاقات الورقية. لكن إذا قلت لك شيئا واحدا فكر فيه، جمعها ليس له فائدة. حاول كثيرون آخرون أن يفعلوا نفس الشيء لكنهم فشلوا. أخيرا أجبروا على دخول السجن. أخبره أنه إذا أعطاه 5 بطاقات فسيحصل على نجمة واحدة. أخيرا يمكنك استخدامه لإنقاذ نفسك. لا يوافق قيسي قائلا: هل تعرف ماذا سيحدث إذا خسرت؟ يتم استخدام البشر في التجارب الجينية. كيف يمكنك إنقاذ نفسك إذا لم يكن لديك النجم؟ إنه لأمر مرعب لدرجة أنه من الأفضل الموت. لم يقبل قيسي نجمة. لديهم صخرة ومقص وقطعة ورق. الرجل الذي خدع قيسي يحيي الجميع ويسأل عن أوراقهم. أنا أعلم، وهو يعلم الجميع بأوراقهم. إنه يدعي أن هزيمتك أمر بسيط، لذلك توصلت إلى خطة. قمنا جميعا بخلط أوراقنا، لكنهم رفضوا الانضمام إليهم. نتيجة لذلك سيكون الجميع على دراية بمفهومنا. إنهم جميعا محاصرون واحدا أكثر ويسلمون بطاقاتهم إليه. خلط البطاقات ووزعها على الجميع. يقول أحد الرجال: لقد أعطيناك البطاقات لتغيير ترتيبها. ومع ذلك لا يزال هناك عدد قليل من الأشخاص الذين لم يعطوا. لم يسلموها منذ أن جمعوها. لا يريدون أن يعرف الآخرون ما هي البطاقة التي بحوزتهم. لا فائدة من أخذ الورق واللعب معهم عندما نلعب بالفعل مع بعضنا البعض. هذا يعني أنهم شكلوا مجموعة خاصة بهم. تم الكشف عن سر قيسي عندما تم الكشف عن قيامهم بجمع البطاقات. لن يلعب أحد مع قيسي بعد ذلك. لذلك ينضمون إليهم أيضا. يعرضون أن يكونوا مستعدين لخلط أوراقهم معك. بعد خلط البطاقات يوزعها هذا الرجل. يرميها على الأرض عندما يتعلق الأمر ببطاقات قيسي. هذا الرجل الذي يخون الجميع يقول لرجل آخر أن يلعب معه، لكنه لم يفعل ذلك مرة أخرى. لاحقا يأتي قيسي ويدعوه للعب معه. هذا الرجل المخادع يطلب منه أن تلعب مع قيسي. ستهزم بسهولة لأن لديه العديد من البطاقات. يأتيه هذا الرجل المخادع ويخبره أنه بحوزته جميع البطاقات الورقية. يسأل قيسي: كيف عرفت؟ ويقول: إذا كانت لدي جميع البطاقات الورقية لضربي ستحتاج إلى كل بطاقات الرق. رجل يقول: نعم، لقد هزمني وأخذ ورقة الصخرة. قيسي يخبر الجميع أنه هزمني بالغش عندما جئت جديدا. في وقت لاحق جاء إلي لأخذ بعض البطاقات، لكن عندما أنكرت طلب من الجميع إجراء تعديل وزاري. حتى ذلك الحين غش بإعطائه جميع البطاقات الورقية واحتفظ بالركلة. نتيجة لذلك لديه فرصة جيدة لهزيمتي. يسأل: لماذا أفعل ذلك؟ يعلم الجميع أنني قمت بخلط البطاقات قبل إعطائها. كيف لي أن أعرف بطاقات المقص إذا احتفظت بكل بطاقات الصخور؟ يمكن للشخص الذي لديه بطاقات مقص الآن هزيمة الشخص الذي لديه الصخور. يقترح كيسي أنك ربما تركت علامة على بطاقات المقص. عندما يرى ذلك الرجل بطاقة المقص الخاصة به يأخذ ملاحظة. كانت بطاقته عليها علامة. يعلم الجميع أنه خدع أثناء خلط الأوراق. الآن هذا الرجل يهمس في أذن قيسي قائلا: أن تخبر الجميع بهذه الطريقة كيف سيلعبون معنا؟ يقول قيسي: سألعب معك لعبة. سنلعب وأعيننا مغلقة، وسأبقي كل أوراقي مقلوبة. سآخذ البطاقة التي طلبت مني أخذها. إنه لا يلعب هذه اللعبة بشكل أعمى مع كيسي، لكنه يلعب مع الآخرين. لا أحد يريد أن يلعب معه، لكن الكل يريد اللعب مع قيسي. كانت لديهم فرصة أفضل للفوز معه.
لم يكن أحد يلعب معه، لذلك صرخ طالبا أن ينضم إليه الجميع. اقترب منه قيسي ودعوته للعب. في البداية رفض قيسي، لكن قيسي يفهمه في النهاية. إلى أين ستنتهي إذا أخذت كل هذه البطاقات؟ سوف ينتهي بك الأمر في السجن. إذا كنت تريد وميض هذه البطاقات سيفعلون معك الشيء نفسه الذي فعلوه مع هذا الرجل. إنه الآن على استعداد للعب مع قيسي. يسأل قيس عندما كانوا يلعبون. يقول قيسي إنه إذا لم نلعب اللعبة معك فسيتم إرسالك إلى الغرفة السوداء. يطلب منه أن يذهب ويعتذر للأشخاص الذين خدعتهم. خلاف ذلك لن ألعب معك وستحصل على صفعة على وجهك. هو أيضا يجب أن يلعب اللعبة لأن الوقت ينفد. يجب أن يستخدم أوراقه. قيسي يعاقبه على الغش بصفعه على وجهه والاعتذار للجميع. ينخرط قيسي في جولة عالية المخاطر معه. يمنعه أصدقاؤه، لكن قيسي يصر على أنه إذا خسرنا فسوف يسجن أحدنا. لا تقلق، سأدخل السجن أيضا، وستعطي المال الذي لديك لتخرجني من السجن. يوافق صديق قيس وتبدأ اللعبة. يحدث نفس الشيء الذي ينقذه صديقه. تم إرسال قيسي إلى السجن. كان قيسي هادئا لأنه كان يعلم أن أصدقاءه سيساعدونه. وصل صديقه الوحيد لتحريره. في هذه الأثناء يقول صديقه السمين لصديقه الذي يرتدي نظارة: إذا قمنا ببيع النجوم فستكون باهظة الثمن. يمكننا أيضا أن نفعل أي شيء بهذه الأموال. يغري صديقه. قيس المسجون يطلب منهم الاستماع إليه وإطلاق سراحه. يدعي أنه بسبب ما لم أفعله من أجلك. ستخدعني الآن. يصبح أصدقاؤه جشين ويتركونه في السجن. تم سجن رجل آخر، وجاء شخصان لإطلاق سراحه. كان ظهره مغطى بالضمادات. عندما يخرج يسأل صديقه عن ضماداته. حقيقة أن قيسي قد أخذ الضمادات هو الجزء الأكثر إثارة للاهتمام في الفيلم. هناك الكثير من الماس على تلك الضمادة. يحثه أصدقاؤه الآن على إطلاق سراحه لأن قيسي لديه الماس. أثناء المشي أخبر رجل كبير قيسي أن ابني يعمل في الخارج. ستتصلين به وتطلبين منه شراء دواء لعلاجه. ظهر قيسي لاحقا وأخذ المال من أصدقائه كما لو كانوا أعداء. الذي حصل عليه من خلال عمله الشق. لاحقا بدلا من إنفاق المال على نفسه أطلق سراح الرجل العجوز. كان ابنه مريضا ويدعي أنه فقد والديه عندما كان طفلا. أفهم أنه لا يحتاج إلى دواء بل يحتاج إليه. قيسي بحكمته يخرج من سفينة القدر. كما تم الإعفاء من ديونه ويقترب الفيلم من نهايته.